السلام عليكم اخواني اخواتي. اليوم نشوف اسعار الشقق بمدينة سامسون، وايضا جبنا لكم اسعار اقتصادية. البارحة عملنا استطلاع عن تحبون مدينة سامسون او دوزجة، يعني نصورها. هاي السؤال بارحة استطلاع رأي. مرحب أصدقائي الرائعين، هل تحبوا غدا أصور سامسون أو دوزجة محمدي؟ 60% صور غدا مدينة سامسون، 40% صور غدا مدينة دوزجة. المدينتين بحرية مطلات على البحر الأسود. إذن اليوم نصور مدينة سامسون، وبما أنه نسبة 40% هي نسبة أيضا كبيرة، فالحلقة القادمة راح تكون أيضا عن مدينة دوزجة، وبذلك إحنا نرضي الطرفين. النسبة الفايزة وال40%، يعني اليوم سامسون والحلقة القادمة راح تكون عن مدينة دوزجة. ناخذ فكرة. هاي هي مدينة سامسون مطلة على البحر الأسود. هاي أوردو، الحلقة اللي فاتت كنا بمدينة أوردو. هاي هنا يكون عندنا هاي الموقع بالضبط. العاصمة أنقرة. هاي اسكيشهير، بورصة. هاي مدينة يلوي اللي قلنا عنها صغيرة مطلة على بحر مرمر. بولو، دوزجة أيضا من مدن البحر. السكارية، هاي هنا كوجالي، إزمت، هذا خليج إزمت. وهاي عندنا هنا اسطنبول. هاي القسم الآسيوي، القسم الأوروبي، والقسم الأوروبي هو القسم الأكبر. مدينة سامسون هي عاصمة البحر الأسود، عاصمة مدن البحر الأسود. الخارطة الإدارية، هاي هي الخارطة الإدارية لمدينة سامسون، وهذا هو السنتر الكاظم، وأيضا معها أتوكوم اللي هي منطقة حديثة ومفتوحة، وشققها شوية تكون أرقى وبها فيلل. وأيضا جبنا لكم يمكن شقة اثنين بمنطقة جانك، يعني أكثر شغلنا يكون بالسنتر، وأتوكوم شقة أو شقتين هنا. واكو بعض الاخوات سالوني عن مدينه بافرا، صور إن يا اخوان اخواتي، هي مدينه بافرا هي قضاء صغير او مدينه صغيره تابعه الى سامسون، وليست مدينه مستقله، يعني كسامسون كاوردو كانقره كاسكيشهر. لا، هي هاي شوفوها مدينه صغيره وبسيطه، يعني حتى شققها وبيوتها تكون بسيطة. هاي الملاحظة، وهي جزء من مدينة سامسون، يعني أحد أقضية سامسون، أحد مناطق سامسون اللي اسمها بافرا، وليست مدينة مستقلة. هاي بس معلومات عامة للأخوات الكريمات اللي سئلوني. طيب، كم تعداد نفوس مدينة سامسون؟ تعداد نفوس مدينة سامسون بآخر إحصائية اللي هي نهاية 2018 هي 1,336,000. عدد نفوس مدينة سامسون 1,336,000 نسمة على آخر إحصائية رسمية من الدولة التركية نهاية 2018. وكما عودناكم على التجوال الافتراضي من جوجل. أيضا تجيني أسئلة عن شلون دا تطلع الصور. هاي خرائط جوجل اسمها، وبالإنجليش اسمها جوجل مابس. هاي بس وتطلع لك الصور. سامسون جوها بارد بالشتاء، وشتاءها طويل. قلنا كل مدن البحر الأسود ينزل بها ثلوج. صيفها يكون معتدل خفيف. تقول لي ايش قد درجة حرارة؟ ماكو واحد يعرف ايش قد درجة حرارة بهذا السؤال بالدقة. هي يكون الصيف خفيف، يعني ببرودة حلوة، يعني انت لابس صيفي بس دا تحس ببرودة حلوة. الشتاء بارد، يعني هي كلمتين، شتاء بارد وثلوج. الصيف يعني منعش وخفيف. الرطوبة عالية. ليش؟ لأن مثل ما تشوفون هذا البحر، هذا البحر، وهاي البنايات، الشقق السكنية والشارع التجاري. والبحر الأبيض مثل ما دائما نأكد إلى حضراتكم، هو بحر الأبيض المتوسط حار. وأيضا بما أنه بحر، فتكون الشقق اللي بأنطاليا ومرسين وموغلة وحتى على بحر إيجا أزمير أيضا تكون رطوبة عالية. البحر الأبيض حار، البحر الأسود بارد. البحر الأسود ينزل به ثلوج وشتاء طويل. البحر الأبيض الشتاء مالته معقول. هاي المعلومات العامة. يعني الأسئلة كثيرة وصعبة جدا جدا، أنا أروح كل واحد أعلق له يعني صفحة كاملة، ما عندي لا وقت ولا حتى إيدي تتعب من الكتاب.
فأحاول قدر المستطاع أجاوب بالفيديو. مثل ما نشوف هاي هي بنايات سامسونج بالسنتر القديم وبأتاكوم اللي هي منطقة مفتوحة وحلوة. هذا عندنا مثلا الآن المنطقة القديمة شلون عندنا ببغداد الشورجة بالضبط. هاي شوفوها، هي هاي البنايات لما أقول لكم بالسنتر القديم هاي تكون هالشكل، يعني بنايات محشوكة وشوارع جدا ضيقة. أما أتاكوم لا، هي المناطق المفتوحة والكلش حلوة وبها نسبة خضار وطبيعة أكثر، فبالتالي تكون غالية وبها فلل أيضا. وسامسون تعتبر من بين أجمل المدن التركية وأشهرها. هاي أيضا المنطقة القديمة، فزار وكذا الأشياء هاي. يعني لما نجيب تجوال افتراضي حضراتكم اخواني اخواتي تاخذون فكرة كاملة عن المدينة. من غير تجوال افتراضي الوضع يكون شوية صعب. ودائما دا تجينا طلبات كثرنا من التجوال الافتراضي حتى ناخذ فكرة عن المدينة اللي تزورها وتصورها. الآن نشوف سعر الدولار الأمريكي أمام الليرة التركية. 100 دولار 100 دولار أمريكي 574. 100 دولار أمريكي 574. ومثل ما تعودنا عندنا فيلا 2 وشقة راقية، وبعدين نجي وياكم على الأسعار الاقتصادية. الفيلا الآن ب4,750,000 ليرة. يكون عندنا 827,600 دولار. وبمنطقة أتاكوم اللي قلنا عنها مفتوحة وراقية، وأيضا كل شغلنا اليوم المناطق هي بحرية. يعني رقم الإعلان، هذا الرقم الإعلان إذا كتبته بالموقع تكتب هالعبارة سامسونج وأتاكوم والرقم الإعلان فتطلع لك. هاي أرقام التواصل مع المعلن. مساحة الفيلا 650 متر مربع. عدد الغرف 7+2. عمر الفيلا من 11 إلى 15، ومكونة من 3 طوابق وعدوال غاز كومبي سخان بويلر وصحيات 3. في ناس من العراق الكويت السعودية الإمارات يطلبوا من عندنا فيلا راقية وشقق راقية، فنجيبها لحضراتكم وتشوفون أيضا تأخذون فكرة عن أسعار الفيلا، يعني شنو أسعارها. الفيلا الأخرى 3,750,000 ليرة. يكون عندنا 653,000 دولار و350. أيضا أتاكوم رقم الإعلان أرقام التواصل مع المعلنة. المساحة 330 متر مربع. عدد الغرف 6+2. وعمر البناء 1 سنة، ومكونة من 3 طوابق وعدوال غاز كومبي سخان بويلر صحيات 3. الآن عندنا شقة راقية، شقة واحدة، وراح نجي على الأسعار الاقتصادية. 2,250,000 ليرة.
2,250,000 ليرة، يكون عندنا 392,000 دولار سعر الشقة الراقية بمنطقة أطاكوم. ورقم الإعلان والتواصل مع المعلنة. المساحة 300 متر مربع، عدد الغرف 4.5 زائد 1، عمر البناء من 11 إلى 15، الشقة طابق رابع، البناية 4 طوابق، التدفئة مركزية، بالكون، صحيات 3، بالكون يوجد. الشقة الآن فارغة جاهزة للتسليم، والخدمات الشهرية 400 ليرة. دائما أقول خدمات شهرية تبدأ من عندنا 20 30 50 وتوصل من 500 إلى 1000 ليرة خدمات شهرية. كل ما كانت الشقة راقية خدماتها كثيرة، خدمات مسبح أو نادي رياضي أو حديقة للأطفال وحراس أمن وسكيورتي وكاميرات، تزداد الخدمات الشهرية. شقة بسيطة تلقى يقول لك 20 50 ليرة. إذن الآن إخواني أخواتي نبلش بأسعار الشقق الاقتصادية بمدينة سامسون. عندنا 115,000 ليرة. 115,000 ليرة 20,000 دولار، يعني دفترين. ومنطقة أتاكوم يعني يعني الحي الجديد. رقم الإعلان، أرقام التواصل مع المعلن. المساحة 115 متر مربع، عدد الغرف 2 زائد 1، البناية جديدة 0، الشقة مستوى الحديقة، البناية مكونة من 6 طوابق وعدوال غاز كومبي سخان بويلر، صحيات 1، بالكون يوجد. الشقة الآن فارغة جاهزة للتسليم. الشقة الأخرى أيضا 115,000 اللي هي دفترين 20,000 دولار، ومنطقة جانيك اللي هي قريبة من السنتر القديم. رقم الإعلان، أرقام التواصل، هاي عندنا 3 أرقام ومن ضمنها رقمين العمل المكتب. بس المساحة 118 متر مربع، عدد الغرف 3 زائد 1، البناية جديدة 0، شقة طابق أول، بناية 9 طوابق، التدفئة مركزية، صحيات 1، بالكون يوجد. الشقة الآن فارغة جاهزة للتسليم. الخدمات الشهرية 70 ليرة. الناس اللي تسألني، بعض أصدقاء القناة يسألون على الحاسبة، إذا كان عندك أندرويد أو آي أو إس يعني آبل، أو على الأندرويد نظام التشغيل الأوبريتنج سيستم، فتدخل على المتجر وتكتب تصريف العملة بالعربي حتى ما يحتاج تكتب بالإنجليش. تصريف العملة، اختار الأكثر تقييم ماخذ أكثر نجوم وتصرف، تطلع لك كل العملات. الموقع هذا اسمه صاهبندن، هاي نشوفه صاهبندن.com، بس يعني ما بها أي صعوبة المسألة.
أيضا 115,000 ليرة، 20,000 دولار دفترين، وأتاكوم المنطقة الحلوة المفتوحة. رقم الإعلان داخل الموقع، ورقم 1 للتواصل مع المعلن 59 متر، 1+1 يعني شقة صغيرة. البناية جديدة 0، شقة طابق ثالث. البناية مكونة من 5 طوابق، وعدوها غاز كومبي سخان بويلر، صحيات 1، بالكون يوجد. الشقة الآن فارغة جاهزة للتسليم. أيضا نفس اللي فاتوا، 115,000 ليرة، 20,000 دولار دفترين، وأتاكوم يعني مهلسي الحي الجديد. رقم المعلن للتواصل معه، وهاي رقم الإعلان داخل الموقع 70 متر مربع، 1+1. البناية جديدة 0، شقة طابق سادس، وعدد الطوابق 13. البناية يعني مكونة من 13 طابق، برج دوال غاز كومبي سخان بويلر، صحيات 1، بالكون يوجد. الشقة الآن فارغة جاهزة للتسليم، والخدمات الشهرية 55 ليرة. أيضا 115,000 ليرة، يكون عندنا 20,000 دولار، وأتاكوم يعني مهلسي رقمين للتواصل مع المعلن، ورقم الإعلان 75 متر مربع، 1+1. عدد الغرف، العمر البناء 2 سنين، والشقة طابق ثاني، والبناية مكونة من 5 طوابق، وعدوها الغاز كومبي سخان بويلر، صحيات 1، بالكون يوجد. الشقة الآن فارغة جاهزة للتسليم. 115,000 ليرة، أيضا نفس اللي فاتوا، 20,000 دولار. منطقة الكاظم السنتر، المنطقة القديمة اللي قلت لكم يعني شوي شوارع تكون ضيقة وبها البازار. رقم الإعلان ورقمين للتواصل مع المعلن. 120 متر مربع، عدد الغرف 2+1. البناية جديدة 0، وأرضية. البناية مكونة من 5 طوابق، وعدوها الغاز كومبي سخان بويلر، صحيات 1، بالكون لا يوجد. الخدمات الشهرية، الشقة الآن فارغة جاهزة للتسليم، مكاتب الخدمات الشهرية. هي شقة يعني أرضية، يعني مستوى الرصيف أعلى، يعني وضعها جيد. شوف هاي الحديقة يعني أعلى من الحديقة بشوية، شوف نقول 10 سنتيم 20. أيضا 115,000 ليرة، نفس اللي فاتوا، 20,000 دولار. منطقة الكاظم اللي هي المنطقة القديمة السنتر الليمان، مهلسي. رقمين للتواصل مع المعلن، ورقم الإعلان داخل الموقع 100 متر مربع، 2+1. عدد الغرف، عمر البناء من 11 إلى 15. الشقة بالطابق التاسع، والبناية 9 طوابق. دوال غاز كومبي سخان بويلر، صحيات 1، بالكون يوجد. الخدمات الشهرية 20 ليرة.
يعني مبلغ رمزي يعتبر. أيضا 115,000 ليرة، 20,000 دولار. وأتاكوم يعني ميلز رقمين للتواصل مع المعلن ورقم الإعلان داخل الموقع. 70 متر مربع. عدد الغرف 1+1. عمر البناء 0، يعني البناية جديدة 0. شقة طابق ثاني، البناية 7 طوابق. وعدوى الغاز كومبي سخان بويلر. وصحيات 1. وبالكون يوجد. وشقة الآن فارغة جاهزة للتسليم. أيضا نفس اللي فاتوا. 115,000 ليرة، 20,000 دولار، يعني دفترين. ومنطقة الكادم سنتر المدينة. أدالة مهلسي يعني حي العدل. ورقم 1 للتواصل مع المعلن ورقم الإعلان داخل الموقع. 100 متر مربع. عدد الغرف 2+1. البناية جديدة 0 بالطابق الأول، مكونة من 5 طوابق. البناية دوال غاز كومبي سخان بويلر. صحيات 1. بالكون لا يوجد. شقة الآن فارغة جاهزة للتسليم. الخدمات الشهرية 20 ليرة. أيضا 115,000 ليرة، 20,000 دولار. منطقة الكادم سنتر المدينة. رقمين للتواصل مع المعلن ورقم الإعلان. 120 متر مربع. عدد الغرف 2+1. عمر البناء من 16 إلى 20، يعني فوق المتوسط بشوية نعتبرها. والشقة طابق ثالث، والبناية 5 طوابق. وعدوها الغاز كومبي سخان بويلر. صحيات 1. بالكون يوجد. الشقة الآن فارغة جاهزة للتسليم. أيضا 115,000 ليرة، 20,000 دولار، يعني دفترين. منطقة الكاظم اللي هي المنطقة سنتر مدينة سامسون. رقم 1 للتواصل مع المعلن ورقم الإعلان داخل الموقع. 160 متر مربع. عدد الغرف 3+1. عمر البناء من 11 إلى 15. والشقة أرضية بمستوى الحديقة. البناية مكونة من 5 طوابق. وعدوها الغاز كومبي سخان بويلر. صحيات 1. بالكون يوجد.
115,000 ليرة تركي، 20,000 دولار. منطقة الكاظم اللي هي سنتر المدينة. رقمين للتواصل مع المعلن ورقم الإعلان داخل الموقع. 130 متر مربع. عدد الغرف 3 زائد 1. عمر البناء من 11 إلى 15، وأرضية والبناية 4 طوابق، وعدوال غاز كومبي، سخان بويلر، صحيات 1، بالكون يوجد. 115,000 ليرة نفس اللي فاتوا، 20,000 دولار. دفترين. منطقة الكاظم سنتر المدينة. كاضيكوي مهلسية. رقم الإعلان داخل الموقع، ورقمين للتواصل مع المعلن. 132 متر مربع. عدد الغرف 3 زائد 1. عمر البناء 4 سنوات. الشقة بالطابق الرابع، والبناية برج مكون من 13 طابق، والتدفئة مركزية، وصحيات 1. بالكون يوجد. الخدمات الشهرية 60 ليرة. إذن إخواني أخواتي، كنا اليوم في مدينة سامسون، وجبنا لكم أسعار فيلل وشقة راقية وأسعار اقتصادية، وأشرت أنه هذا بعملنا استطلاع، و60% كان أنه يريدون سامسون، و40% مدينة دوزجة. والحلقة القادمة إرضاء لل40% من الأخوة والأخوات حتكون عن مدينة دوزجة الجميلة. وحاب أشكركم على التعليقات العسل والرائعة والمميزة. لا يوجد لدي رقم للتواصل. أكد دائما ليس لدي سمارت فون للتواصل مع حضراتكم. هاي دائما أكدها. أي سؤال أي استفسار تفضل اسأل، وعلى وقت فراغي أني راح أجاوب حضراتكم إخواني أخواتي. شكرا للمشاهدة، وإلى اللقاء.